سير او واحد. بغيت نتشبع بعدا. غادي نعمر ال medkit ديالي، نقصوني من الدم ديالي بزاف باش غادي نفنش ال kill ديالي اللي قتلت. سير هبط نتا بعدا. هو تجمع لي الثلج، واحد من الكيلات ديالي غادي تريفايفا، واش غندير push عليهم انا باش نقتل ال kill ديالي اللي تعتقد تكون باقي عنده 20 في الدم. جوج الاخرين باقي ما عرفتش المواقع ديالهم كاينين حاليا. صحابي جوج اخرين كيقلبوا عليهم، بغي يبوشيو عليهم. انا حاليا مقاتله غير مع الجوج هادو باش نطيحهم. سير واحد ما نتشاور تشاور مشي عنده AWM. سير هبط نتا بعدا. سير نستعملو قطع مشي يجوا لي صحابو يهبطوا. جوج اخرين عرفت الموقع ديالهم، واحد شاده في موكوكين فوق السطح. سير غادي نخلي تيهبط عندنا وتهبط ال zone. سير هبط هو صونيا موكو one tap صونيا بعدا. باقي لي اخر واحد خصني نبوشي عليه. سير هبط. fuck، درت الجا ديالو. خصني نمشي حاليا نبوشي عليه حيت نقصت ليه من الدم. ايس GG نقصيتو غير.